كنت بسكرول على فيسبوك ولقيت واحد بيسأل ازاي يبدأ من تحت الصفر. سؤال صادم، وهو ازاي تبدأ من الصفر أصلا عشان تبدأ من تحت الصفر؟ قدامك كام واحد اتغنى من عيلتك أو على النت؟ بس تفتكر قد ايه منهم اتغنوا بالواسطة والمحسوبية أو وارثين فلوس أبوهم؟ أكيد انت فاكر معظمنا، وأنا كمان كنت بفكر كده لحد ما عرفت إن الإحصائيات بتقول العكس بالظبط. معظم اللي اتغنوا بمجهودهم الشخصي، ونسبة قليلة هي اللي اتغنت بالوراثة أو بأي حاجة تانية. وكمان مش سهل إنهم يحافظوا على فلوس مش هما اللي جابوها بنفسهم، يعني حياة الشخص اللي ورث الفلوس أصعب من حياة الشخص اللي جابها بنفسه. بس مع ذلك أنا هجاوبك على السؤال، إزاي تبدأ من الصفر أو تبدأ من تحت الصفر شبه ما الأستاذ بيسأل. وقبل ما تبدأ تهاجمني، دي مش تنمية بشرية ولا علم نفس، دي تجربة شخصية ورأيي في حاجة أنا فضلت كتير قوي أفكر فيها وقررت إن أجاوبك عليها زي ما ربنا فتح عليا. الصفر بتاعك غير الصفر بتاع فلان. يعني لو انت بتبدأ من الصفر رقم 3 زي ال1000 جنيه، في واحد بيبيع مناديل في الشارع بيبدأ من الصفر رقم 1، وفي واحد تاني اتولد أصلا في الشارع وبيبدأ من تحت الصفر رقم 1، وممكن يكون اتحايل على ناس كتير قوي علشان يدوله أول 10 جنيه. فمش معنى إن في مليون حد بيحاول يشتغل كول سنتر، أو إن في جيل كامل بيحاول يبقى مبرمج، أو إن نص الشعب بقى بيفتح كلوذنج براند إن ده الصفر بتاعك انت. مش معنى إن وظيفة الكاشير متاحة وب3000 جنيه في الشهر إن انت تروح تشتغلها. اللي انت محتاج تعرفه هو الصفر بتاعك انت أنهي صفر فيهم بالظبط. أنهي صفر هتقدر تتحمله لو ضاع منك، لو احتجت تصرف عليه، لو احتجت تعيده تاني من الأول. لو نزلت معايا على أرض الواقع هتعرف انت المفروض تبدأ منين بالظبط، وده ملوش أي علاقة على فكرة بنت عايز تبدأ منين. ممكن يكون ربنا كرمك والاتنين دول ملتقيين مع بعض في نقطة واحدة. ساعتها ما تترددش وما تبدأش من مكان لمجرد ان الناس التانية بتبدأ منه، او ان في حد بيضغطك انك تبدأ من المكان ده. وممكن يكون لأ، وده الأغلب بتاع كل الناس، فهتحتاج تبدأ من مكان غير اللي انت عايز تبدأ منه وتحته بكتير قوي. المهم انك تعرف انت المفروض تبدأ منين بالظبط، وساعتها حتى لو المكان ده صعب عليك هتلاقي نفسك قادر تستوعبه نفسيا وتجتهد فيه، لانك عارف ان هو ده الاوبشن الوحيد اللي عندك. اما لو لقيت نفسك بتعافر في حاجة وانت مش قادر انك تعملها، اعرف انك اصلا مش بتعمل الحاجة الصح، مش بتعمل الحاجة اللي انت المفروض تعملها. وخليها قاعدة عندك، لو اللي هتعمله ده هيخسرك كل فلوسك او مش هتعرف تبدأه تاني او تصرف عليه وانت بتعمله، يبقى انت بتبدأ من صفر غلط ومحتاج تنزل درجة او درجتين. ولو ركزت هتلاقي ان الفيديو ده جاوبلك على سؤال تاني خالص. ليه الشغلانة اللي كل الناس شايفاها مناسبة ليك ومتاحة وانت مش عايز تشتغلها، ليه مش بتشتغلها؟ الشغلانة اللي لو ما اشتغلتهاش معظم اللي حواليك ممكن يعتبروك كسول ومقصر، أو حتى أهلك ممكن يشوفوك مش مسؤول. ببساطة لأنها مش مناسبة لإمكانياتك. مش معنى إن أنت تحت إيدك شغلانة ب3000 جنيه كاشير أو شغلانة في مطعم إن أنت المفروض تشتغلها. أنت لو مش في الحاجة الماسة لل3000 جنيه دي، يبقى أنت بتهدر وقتك والمفروض تحط مجهودك ده في مكان تاني. يعني مش معنى إن في حاجة مالية السوق وإنك معاك فلوس تجيبها إنك هتجيبها، ولا إيه؟ خلاصة الكلام، سيبك من كل الناس اللي بتبدأ حواليك وبتعمل إيه، لأن كلهم بادئين من مكان غير اللي انت فيه. اعرف الأول انت فين وجيبك فيه كام صفر، وبعدين يبقى فكر انت محتاج فعلا تبدأ منين. ما تروحش تبدأ من الحاجة اللي انت عايز تعملها على طول، لأن ده ممكن يخسرك، وفي ناس كتير عملت كده. ولو إمكانياتك متاحة انك تعملها يبقى ابدأ منها وما تخافش، لأن مفيش داعي للخوف. لازم تقيم النصيحة اللي بتجيلك بالذات في الفلوس والشغل دي مناسبة ليك انت كشخص بإمكانياتك ولا مش مناسبة. ممكن تكون فرصة عظيمة وناس كتير جدا بتحلم بيها وبتدور عليها، بس هي ببساطة مش ليك، فسيبها للي ياخدها. الفيديو ده بره أي حاجة أنا بتكلم فيها بالطبيعي. لو الفيديو ده عجبك أرجوك تعمل لايك وتشاركني برأيك في الكومنتات، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة. أنا رحاب القديم، بروجرامر وإنجلش تيتشر، واتشرفت بيك في القناة.